إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والحمد لله الذي ميزنا وفضلنا بدينه الكريم وهو الإسلام، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال في موضع آخر: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أيها الطلبة، ويا أيها الشبان المسلمون المؤمنون، ويا أيها المسؤولون عن أمة المحمدية، إنكم تعلمون أن هذا الكون الذي نحن نعيش فيه، نحن نستمع ونشاهد يوما فيوما أخبارا وأنباء مدهشة مقلقة ومقتلة، ونحن نستمع أن الشرق والغرب والشمال والجنوب يشتعل نيران الحرب ويشتعل فتنة الحرب، ونحن نستمع أن المسلمين الذين يؤمنون بالله سبحانه وتعالى إنهم لا يزالون يضطهدون ويسيطر عليهم الكفار في شكل اليهود والنصارى. ونحن نستمع أن اليهود والنصارى إنهم لا يزالون يجتهدون في تأصيل جذور الإسلام وفي تأصيل جذور المسلمين، وإنهم يريدون اجتياحهم، وإنهم يريدون استئصال بنائهم. رغم ذلك أيها المسلمون ويا أيها الشبان المؤمنون، إن النبي صلى الله عليه وسلم إنه منعنا عن اتباع هؤلاء اليهود والنصارى الذين هم يخالفون الإسلام، الذين يخالفون الإيمان، الذين يخالفون كل من يتبع الله سبحانه وتعالى وكل من يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نتبعهم، ونحن نتبع ثقافتهم، ونحن نتبع حضارتهم، ونحن نتبع مآثرهم القبيحة الشنيعة التي تؤثر على الإسلام أثرا شنيعا. أيها الناس، إن هؤلاء اليهود والنصارى جعلهم الله سبحانه وتعالى خنازير وقردة، وأن الله سبحانه وتعالى أنزل عليهم الذلة والمسكنة فباءوا بغضب من الله. ولكننا قد جعلنا لأنفسنا هؤلاء اليهود، هؤلاء الخنازر، هؤلاء الكلاب، هؤلاء القردة أسوة حسنة لأنفسنا. فلعنة على الذين قد جعلوا لأنفسهم هؤلاء اليهود وهؤلاء الأعداء للإسلام
أسوة لأنفسهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. فيا أيها الطلاب عليكم أن تنشروا وعليكم أن تبعثوا الرسالة المحمدية في العالم كله في هذه الإجازة الصيفية الشتائية في بيوتكم وفي وطنكم وفي قريتكم وفي مديريتكم أن النبي صلى الله عليه وسلم هو أسوتنا، أن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضوان الله عنهم أجمعون هم أسوة لأنفسنا. فيا أيها النساء ويا أيها الرجال ويا أيها المؤمنون بل عليكم أن تخاطبوا الشرق والغرب والشمال والجنوب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث للعالم كله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فيا أيها الطلاب نحن متبع النبي صلى الله عليه وسلم، فالنبي صلى الله عليه وسلم قد فوض هذه المسؤولية إلى كل طالب من طلاب القرآن والأحاديث النبوية، فنحن مسؤولون عن الرسالة المحمدية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه. فكم من رجال وكم من طلاب إنهم ينكرون المنكرات وإنهم يأمرون بالمعروف. أيها الطلاب عليكم أن تتدبروا في أنفسكم، عليكم أن تفكروا في مسؤولياتكم المفضلة الملقاة على كواهلكم. هل أنكرتم على المنكرات؟ فإن لا تنكرون فلسنا من المؤمنين ولسنا من النبي صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى: أفتؤمنون ببعض الكتاب. نحن نصلي ولا ننكر المنكرات، نحن نعبد الله ولا ننكر المنكرات باللسان وبالأيدي ولا ننكر بالقلوب أيضا، ونحن نعد أنفسنا من المؤمنين. فهذا دعوى كاذب. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.